مساء الخير على حضراتكم واهلا بكم معانا ولقاء جديد وبرنامجكم الطبي طبيب العيله. في الحقيقه هنتكلم النهارده عن موضوع قد يبدو ان هو موضوع بسيط للغايه، ولكن في الحقيقه هو مؤشر على مشاكل صحيه خطيرة قد تكون بسبب هذا الموضوع، وهو حدوث الشخير أثناء النوم اللي بنجده في بعض الحالات أمر مزعج، والبعض الآخر بيعتقد أنه هو أمر طبيعي. ولكن الحقيقة أو الأسباب اللي بتؤدي إلى حدوث هذا الأمر قد يكون له علاقة بانسداد في الأنف أو مشاكل في الحنجرة أو انسداد في مجرى التنفس. الإحصائيات بتذكر أن الرجال أكثر يعني شخيرا أثناء النوم من السيدات، وده يمكن ليه مسببات معينة هنتعرف عليها. كذلك هنعرف ايه الاسباب اللي بتؤدي لحدوث الشخير اثناء النوم، وايه علاقته بارتفاع ضغط الدم وامراض القلب، وهل حدوث الشخير عند الاطفال يؤدي الى صعوبة في التحصيل الدراسي ومشاكل في النمو بالنسبة لهم. اسئلة كثيرة جدا هنطرحها النهاردة، وهنستفيد من هذا اللقاء من خلال استضافتنا لطبيب العيلة الدكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. أهلا بحضرتك دكتور. أهلا بحضرتك أستاذة داليا، وأهلا بالسادة المشاهدين. سعداء بوجود حضرتك معانا النهاردة ومع كل متابعيك ومرضاك. ربنا يخليك. في البداية دكتور، لو اتكلمنا عن تعريف مبسط نقدر نقول إيه عن الشخير، وإيه الأسباب الفسيولوجية اللي بتؤدي لحدوثه؟ تمام. تعريفه هو إصدار صوت أثناء النفس، أثناء النوم. الطبيعي اللي النفس يبقى ناعم هادي بدون صوت ومريح، يعني المريض يبقى مرتاح وبدون صوت، نفس بدون صوت. حدوث صوت أثناء النوم بيبقى فيه خلل بيعمل لي صوت، هو ده ما يسمى الشخير. قبل ما هنتكلم خلينا نقول التركيب التشريحي بتاع الجزء العلوي من الممرات التنفسية. الطبيعي ايه اللي هو الفسيولوجي ايه، والحالات المرضية هتبقى عاملة ازاي. تركيب الانف تركيب معقد شوية. يعني الانف دي عبارة عن حجرتين يفصلها الحاجز الانفي. الحاجز الانفي ده عبارة عن جدار يفصل الانف لجزء شمال وجزء يمين، حجرة شمال وحجرة يمين. تركيب الانف كله بيتركز في الجدار الجانبي، لان الجدار اللي هو ناحية الخط المنتصف هو الحاجز. ما فيهوش تعقيدات في تركيبه خالص الحقيقة، لكن التعقيدات في الجدار الجانبي للأنف الشمال ويمين. ربنا خلق لنا ثلاث رفوف كده، دي لزيادة مساحة السطح. لما عشان الهواء يعدي على تنايات يكتسب درجة حرارة الجسم، يخش الرئتين بشكل بدرجة حرارة الجسم ما يأذيش نسيج الرئة اللي هو الحساس جدا. ده تركيبه. الثلاث تنايات دول الموجوده، تانية علويه ومتوسطه وسفلى، بيخلوا مساحه السطح تزيد، ومع محافظه على ممر الهواء. يعني في التنايات رايحه ناحيه الحاجز، ناحيه خط المنتصف، ولكن ما بتوصلوش، وفي نفس الوقت ما بتسدش الممر الهوائي. يعني في وجودها بحجمها الطبيعي ما بتسدش صعوبه في التنفس، عشان ما يبقاش في مقاومه للهواء وبالتالي صعوبه في التنفس. تمام. ده التركيب التشريحي بتاع الأنف. في جزء تاني اسمه، يعني الأنف ده في جزء أمامي اللي هو ده، في بلعوم أنفي، جزء من البلعوم اسمه البلعوم الأنفي. ده بتتواجد فيه اللحمية عند الأطفال، وده برضو بيبقى جزء تاني قد يحدث فيه مشاكل ويؤدي لنا للشخير. الجزء الأخير هو البلعوم الفمي. البلعوم الفمي ده اللي تقع فيه اللوستين، وبرضه من الاسباب بنقولها ليه عشان هنيجي بتؤدي لحدوث الشخير. بالظبط كده. ده يعني عندنا انف وبلعوم انفي، وعندنا بلعوم فمي. دول الممرات العلويه للجهاز التنفسي اللي لو حصل فيهم اي حاجه تؤدي الى حدوث الشخير. طيب الشخير طبيعي عند البعض ولا دائما بيكون السبب مشكله طبيه؟ زي ما قلت لحضرتك في بداية الكلام ان الطبيعي ان نفس المريض يبقى هادي خالص ناعم بدون صوت
بدون مجهود، ما يحصلش فيه مجهود. احيانا بعض ال السمان نسبيا، يعني السمان نسبيا يحصل فيهم الشخير بشكل بسيط. الاكتر السمان دول لما يبقى مجهد قوي طول الليل ويخش في نوم عميق اثناء نومه، والنوم في عمق النوم قوي، في عضله في البلعوم الفمي حوالين اللوز دي، العضله دي بترتخي خالص، هي ليها تون اثناء اليقظه، فالممر الهواء اثناء اليقظه بيبقى مفتوح. العضله دي لما تنقبض يوسع البلعوم. تركيب التشريحي ليها عجيب شويه، يعني عضلات الممرات لما تنقبض تضيق زي الشرايين والمريء وكده. العضله في المكان ده بالتحديد لما تنقبض يوسع، لانها ترتيبها الياف طوليه وعامله زي الاصارف بعد كده، فلما تنقبض يوسع البلعوم. ده بيحصل اثناء اليقظه لان ليها تون. اثناء النوم العضله دي بتفقد التون بتاعها وقد لا تعمل، فتنهار، هذا النسيج ينهار ويقفل خالص خالص، ولانه نسيج رخو يعدي الهواء عليه يخبط فيه فيعمل برضو الصوت. ده الناس اللي بتبقى مجهده قوي، وطبعا عندها عوامل تانية للشخير، بس مع الاجهاد العضله دي بترتخي اكتر وتبقى مؤهل لحدوث الشخير اذا وجدت بعض الاسباب الاخرى. يعني ممكن ان احنا نقول ان الشخير قد يحدث وقد يكون امر طبيعي، وقد يكون له مسببات اخرى زي ما حضرتك قلت، مثلا السمنه، تمام، التدخين. التدخين احد العوامل المهمه جدا. التدخين بيفقد الغشاء المخاطي حيويته، فيبقى عنده استعداد للترهل. لما يكون غشاء مخاطي في ممر هواء مترهل، الهواء هيمشي يخبط فيه فيعمل برضه شخير. يعني احد العوامل الشخير هنا بسبب ترهل الغشاء المخاطي بيكون سببه ضعف الاغشاء المخاطيه، من احيانا بعض الالتهابات قد تجعل هذا الغشاء اكثر ترهلا. التدخين زي ما اثرت حضرتك برضو احد الاسباب المهمه جدا للشخير فيما بعد. العيوب الخلقيه قد يكون ليها دور ضروري. يعني في حدوث هذا الامر. كلام جميل، ضروري جدا جدا. احنا قلنا التركيب التشريحي في البدايه ان في 3 رفوف غضاريف في الجدار الجانبي، وفي خط المنتصف الحاجز الانفي. هنبدا بالحاجز الانفي. هو في خط المنتصف بشكل يفصل الحجرتين بالتساوي، مش هيحصل حاجه والنفس هيعدي. احيانا انعواج الحاجز الانفي بشكل ذو قيمه يؤثر، يخلي الاير فلو او تدفق الهواء مش بذات النعومه، فيحصل تخبيط في الجدار فيعمل صوت، فينتج عنه الصوت. بقى الجدار بقى الممر ضيق فيحدث صوت من خلال ممر الهواء. ده الحاجز. الغضاريف دي احيانا تكبر، يعني في الطبيعي هي مش كبيره، والممر الهواء بيمشي بنعومه رايح جاي الهواء فيه، تدفق الهواء طبيعي جدا. لكن لما يحصل تضخم في الغضاريف دي نتيجه لحاجات كتير قوي، منها حساسيه الانف، منها التهابات الانف الحاده والمزمنه. الحساسيه والالتهابات الحاده والمزمنه بتخلي الغشاء المخاطي يورم في المكان ده. لما يورم الغشاء المخاطي يبقى على حساب ممر الهواء، يعني الممر الهواء يبدا يتخنق، فلما يتخنق ممر الهواء يحدث صوت. الاير فلو ما بيبقاش سموث، ما بيبقاش بذات النعومه اللي هي ما تدينيش صوت، يعمل صوت. ده الخلل في التركيب. بعض حدوث اللحميات، يعني ده بقى حاجه غير طبيعيه خالص. اللحميات دي عباره عن تدلي في الغشاء المخاطي، مش مجرد ترهل، لا تدلي، يعني بتعبي ميه وتروح مستقره في الانف تقفله، وقد تقفله بشكل تام، بشكل كامل. يعني بالذات الاطفال كمان اللي يمكن بيعانوا من تضخم في اللوزتين، اللحميه واللوزتين مع بالظبط. كبر حجم اللحميه يعني بيحدث هذا كلام الصوت جميل اثناء جدا. النوم. طبعا برضو اللحميه والاستين هم نسيج لمفاوي، يعني اللحميه بتاعه الاطفال هي غير الكبار. لحميه الاطفال عباره عن نسيج لمفاوي ربنا خلقنا بيها زي ما خالق الاستين. في سن معينه بتنمو، بتكبر قوي، هنا لوقوعها في ممر الهواء بتقفله جزئيا او كليا. لو كليا الطفل وهو نايم مش هيتنفس من مناخيره خالص، احيانا يحدث، ويبدا يتنفس من بقه ممر بقه فيه لوستين وفيه سقف حلق وفيه جدار البلعوم، كل ده انسجه رخوه، الهواء يعدي، هو يتنفس من بقه بس، او جزئيا من فمه لو نموها ما قفلش ممر الهواء بشكل تام. كل الحاجات دي هيعدي الهواء جزئيا من الانف ومعظمه هيعدي من البق، كل ده على نسيج رخو ومترهل وضيق نسبيا، فيؤدي الى الشخير، حدوث الشخير. بالظبط. طيب
ايه الفرق ما بين الشخير البسيط وما بين توقف النفس اثناء النوم؟ تمام، مراحل. دي مرحله الاولانيه، دي مرحله اللي هي اسمها الشخير، بيبقى عندي انسداد جزئي. انسداد جزئي اثناء النوم، زي ما احنا اتفقنا ان في عضله بتبقى المفروض انها انقباضها اثناء اليقظه بيوسع البلعوم الانفي، لا تعمل اثناء النوم فينهار هذا النسيج. يحصل ايه بقى؟ ال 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 النسيج ده لما بيقفل خالص خالص النفس يقف. طبعا المريض مش متبنج فهو عايش، مش هيموت يعني، لكن هيتوقف بشكل متكرر طول ساعات نومه. يعني بيحصل ايه؟ ان العضله دي تنهار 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 لحد ما تقفل البلعوم خالص. والبلعوم ده ممر هواء وممر طعام طبعا، احنا بصدد انه ممر هواء دلوقتي. يقفل خالص البلعوم الفمي. فيحصل ايه بقى في المرحله دي؟ هو قفل، مش هيموت المريض، مش هيموت، انما هيعلى ثاني اكسيد الكربون في الدم. بالظبط، لان مفيش اكسجين، مفيش تبادل غازات بشكل يعني المثالي، المعادله السليمه يعني، او الصحيه. وفي نفس الوقت الاكسجين هيقل. الحاجتين دول بيروحوا ايه؟ ينبهوا مراكز التنفس اللي موجوده في المخ. لما يتنبه مركز المخ فيصحي المريض، يصحى يلقف نفسه او درجه يقظته تزيد. لما يصحى العضله هتسترجع التون بتاعها وتفتح البلعوم الفمي اللي احنا اتفقنا ان هو حصل له انهيار وقفل. لما يفتح البلعوم الفمي المريض هياخد نفسه بنعومه، فيصحى فياخد نفسه براحته، فيخش في عمق النوم تاني، وبعد كده تنهار العضله مره اخرى فيحدث ارتفاع نسبة ثاني أكسيد الكربون وقلة نسبة الأكسجين. تنبيه لمراكز التنفس في المخ عشان يستيقظ المريض ويقدر ان هو وهكذا يتنفس وهكذا. طيب مضاعفات هذا الأمر دكتور؟ الكلام ده لو استمر يعني ما عالجناهوش وكل ليلة يحصل له كده، ده تبعيات خطيرة جدا، بتأثر أكتر على الجهاز الدوري والقلب. اللي بيحصل انه ارتفاع ثاني اكسيد الكربون وانخفاض الاكسجين، والمريض بيعتل اثناء اخذان نفسه، ده بيؤدي الى ارتفاع ضغط الدم. الطبيعي ان احنا ضغط دمنا بيوطى اثناء النوم يعني من 10 ل 15%. هنا حصل خلل في العمليه، ان هو ضغطه بيقل شويه اثناء نومه، لا ضغطه عالي، ومع تكرار دي ويوميا يحصل ويتكرر ده، ضغطه يفضل مستمر عالي طول حتى النهار اثناء الاستيقاظ. بالظبط، نتيجه لتوقف التنفس اكثر من مره اثناء النوم. دي دوره طويله. بس هي البدايه كان شخير بسيط، بالظبط، بعدين هو ما تداركش الامر، اهمل الامر، ما ذهبش الى طبيب مختص علشان يشوف المسببات، فوصل الى توقف في التنفس متكرر بشكل متكرر طول ليله، طول ساعات نومه. طيب يعني اذا هنا في علاقه برضو ما بين الاكتئاب او التوتر او الشعور بالقلق وعدم الارتياح اثناء الاستيقاظ او على مدار فتره النهار لقله النوم والسبب الشخير. بالظبط بالظبط. الكواليتي بتاعت النوم مش حلوه، مش بس الشخير كصوت، الكواليتي بتاعت النوم خلاص مش لطيفه خالص. مش نايم مش نايم واخد راحته، مش نايم ساعات نوم متصله وقام يعني واخد حقه واخد راحته من الراحه، فبيبقى طول الليل انشس قوي، يعني منزعج وعايز ينام، يعني هو عنده ميل للنوم لانه ما نامش كويس بالظبط، لانه ما خدش يعني الوقت ويخش في الكافي اكتئاب. من لو استمر هذا الامر بدون تدخل علاجي على طول متوتر طول النهار ويخش في اكتئاب. لابد من التدخل العلاجي ونفسه اثناء النوم يستقر ويبقى ناعم وما فيهوش اي انسدادات، وبالتالي يبقى ياخد ساعات نومه بشكل كافي وكواليتي بتاعت النوم احسن، فبالتالي يقظته هتبقى برضو على نفس المستوى. طيب الشخير مرتبط يعني بكبر السن، او كلما يعني الانسان تقدم في العمر تمام. يعني بيحدث هذا الصوت او هذا الشخير؟ ده حقيقي ولا لا يشترط؟ لا حقيقي، ده ليه علاقة وثيقة جدا. مع تقدم العمر الأنسجة بتترهل قوي، يعني النسيج الرجل الكبير او السيدة يعني النسيج بيترهل زي الوش لما بيكرمش كده، يبقى نفس الحكاية بتحصل على مستوى الأغشية المخاطية، هي كمان بتترهل. لما يكون في ممر هواء ونسيج مخاطي مترهل هيقفل ممر الهواء جزئيا، ولانه نسيج رخو الهواء هيخبط فيه يعمل صوت، ده مع تقدم العمر طبعا بيحصل.
بالتأكيد. يعني يمكن احنا بنلاحظها يعني الكبار. مع كبار السن ان هو بيكون في صوت عالي اللي هو صوت الشخير اثناء النوم. كمان في صعوبة في التنفس، هو بيلجأ ان هو طبعا. بيتنفس من الفم وبيكون التنفس في متقطع. مقاومة هواء، في مقاومة مقاومة للهواء. هواء. طيب ليه الرجال يعني اكثر وفقا للإحصائيات تمام. يعني من حدوث الشخير اثناء عن النوم عن السيدات. السيدات دول؟ ده حقيقي، هم عندهم ميل للسمنة اكتر. يعني من اهم اسباب الشخير السمنة، زيادة الوزن. زيادة الوزن، الدهون بتترسب في الرقبة وفي ممر الهواء فبتضيقه، فده احد الاسباب. السمنة اكثر انتشارا في الرجالة. الحاجة التانية التدخين اللي هو بيضعف الأغشية المخاطية وبتخليها مترهلة، برضو أكتر في الرجالة. ده نتج عنه إحصائيا إنه يكون الشخير بنسبة أعلى بين الذكور عن الإناث. وضعية النوم ليها دخل أو ليها علاقة بحدوث هذا الصوت أو بحدوث الشخير؟ ضروري ضروري. النوم فلات على استلقاء على الظهر بيحصل إيه؟ برضو من ضمن الأسباب اللي إحنا ما ذكرناهاش اللسان لو حصل فيه نمو شوية أو حاجة. في الطبيعي حتى اللسان، الاستلقاء على الظهر، اللسان ليه قاعدة كبيرة قوي أكتر من الجزء اللي احنا بنشوفه بره ده. لما نطلع لساننا في جزء بيطلع بره، مش ده اللسان، القاعدة بتاعته أكبر من اللسان اللي بنشوفه كتير قوي. القاعدة طيب دي أنا هستأذن حضرتك اتفضلي. نتوقف عند الجزئية ديت ونعود ونكملها مع الدكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة، من خلال برنامج طبيب العيلة. رجعنا مرة أخرى مع حضراتكم ومع دكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة، وبنتكلم عن الشخير ومسبباته وطرق العلاج. برحب بحضرتك مرة أخرى دكتور جرجس، وكنا متوقفين قبل الفاصل عن المسببات اللي بتؤدي لحدوث الشخير ابتعادا عن حالة مرضية. يعني وضعية النوم قد تؤدي إلى هذا الأمر. حضرتك ذكرت جزئية برضو مهمة جدا، إن ممكن يكون الصوت ده أو الشخير ده ناتج عن مشكلة أو عن اللسان، يعني ما يشترطش إن يكون في مشاكل في الأنف أو انسداد في الأنف. تمام. قاعدة اللسان عند بعض الأفراد بتبقى كبيرة شوية، فمع الاستلقاء احنا بنتكلم عن وضعيته أثناء النوم، وده اللي ليه عامل أو لا في الشخير. وهو مستلقي على ظهره، القاعدة اللسان بترمي على ممر الهواء، هو ده مكانها ملوش تاني، مش هترمي غير على ممر الهواء، فبالتالي برضو بتخنقه. ولما يكون اللسان فيه أمراض بنمو أو حاجة ممكن تقفل ممر الهواء خالص. فبالتالي ده أحد الوضعية بتاعت النوم فلات، الاسترخاء على الظهر، ده من العوامل اللي قد تؤدي إلى الشخير بصورة أكبر. طيب أنا عايزة أتكلم مع حضرتك عن الأطفال وحدوث الشخير بالنسبة للطفل. هل يعني هذا الأمر يعد أمر طبيعي، ولا إمتى الأم تستشعر إن في مشكلة هنا صحية الطفل بيعاني منها ويجب إن هي تنتبه وتذهب إلى طبيب مختص لمعالجة الأمر؟ تمام. لما الطفل ينام في اي وضعيه وتلاقيه فاتح بقه، هي بتبص عليه وهو نايم قطعا الام، وتلاقيه فاتح بقه وفي صوت اثناء النفس، لازم تسعى، واول واحد تروح له هو مش دكتور الاطفال، دكتور الانف والاذن. اللي بيحصل ايه بقى الاطفال، وده السبب الاكثر شيوعا للشخير في الاطفال. اللي بيحصل انه اللحميه اللي هي قلنا نسيج لمفاوي خلف الانف، النسيج ده هو تماما يشبه نسيج اللوستين تماما، هو نسيج واحد، والثلاث حاجات دول ربنا خالقهم بطبيعي الحال موجودين في المكان ده، في مدخل الهواء والطعام لالتقاط اي شوائب او اي ميكروبات عالقه بالهواء او بالاكل مبكرا، يعمل تنقيه للهواء والاكل الى حد كبير. اللحميه بقى، احنا بصدد اللحميه في الاطفال دي عندها استعداد للنمو قوي في سنين العمر الاولى، من تكرار برضو التقاط العدوى في الاطفال. لما بتكبر اللحميه بالذات بتقفل ممر الهواء، قد تصل الى حد القفله بشكل تام، تقفله خالص،
ساعتها الطفل يجد هياخد صعوبة نفسه، في التنفس. مش هياخده من مناخيره او جزئيه من مناخيره برضه، والباقي كله هياخده هيتنفس من بقه. وكل المنطقه دي نسيج رخو، سواء اللحميه نفسها، سواء وجود اللوستين بمخداتها، بوجود اللسان قاعده اللسان، كل ده نسيج رخو يعدي الهواء على المكان ده، يحدث الهزه فيه، وبالتالي يحصل الصوت. الصوت. طيب حضرتك ذكرت ان ممكن يكون اللسان ليه علاقة بحدوث الصوت وليس طبعا. انسداد في الانف او الحاجز الانفي او عيب خلقي. تمام. طيب ده يخلينا ان احنا يعني نسأل كده سؤال خاص بولادنا اطفال متلازمة داون. تمام. لان تمام. يعني في الطفل يعني اللي عنده متلازمة داون بيبقى اللسان كبير. كبير وحجمه كبير وخارج يعني للخارج قليلا عن الطفل ده خارج العادي. طبعا، ده في الوضع العادي. اثناء نومه بيبقى كله فوق، فكله برضه بيرمي قافل ممر الهواء سواء في اي وضع، خصوصا طبعا لو نام فلات ومستلقي على ظهره. هيبقى اللسان ده من الاعضاء المهمه جدا والمسببه للشخير في حاله نموه، وزي ما اثرت حضرتك وقلتي في حالات الداون سيندروم. طب ممكن يعني نتلافاها او يكون في حلول يعني لهؤلاء الاطفال؟ هي في عمليات اذا وصل لحد ان اللسان ده وصل لوقف ممر الهواء، ساعات بيستأصل اللسان جزئيا من ضمن العمليات كحلول كحل يعني. وممكن نعدل في وضع الفك السفلي نفسه بحيث ان هو يتراجع يعني بعض الاسباب برضه تشريحيا بيبقى الفك السفلي بيبقى راجع لورا، راجع او قصير. بيتم برضو علاج فيه عمليات طويله قوي، عمليات بتبقى بناخد الفك ده وبنطلعه قدام بما عليه من مركبات، منها اللسان نطلعه قدام شويه بحيث انه ما يكسيش على مر الهواء ويقفله. احد العمليات برضو ان احنا نستأصل اللسان جزئيا. بعض الناس اللي عندها حاجات كتير قوي ممكن نلجأ لانهم نفتح لهم القصبه الهوائيه يتنفس بقى مباشره. امتى بنلجأ لهذا دي بعد استنفاذ دكتور؟ بعد استنفاذ كل كافة الحلول وعنده كذا سبب وصعب جدا التعامل معاهم، قد نصل الى الشق الحنجري ويتنفس مباشره من الشق الحنجري دوت. طيب ايه العلاجات المتاحة يعني بالنسبة لتغيير نمط الحياة قبل التدخل الجراحي او الدوائي او الطبي؟ بالظبط، كلام سليم قوي. الاول حاجة زي ما احنا اتفقنا ان هو اكثر الاسباب شيوعا هو السمنة. لابد تغيير نمط الحياة الغذائي بالنسبة للفرد العام عموما، يعني بانه لازم يخس. يعني كل السمان اللي بيشخروا ما عندهمش اسباب اخرى لو نجحوا يخسوا او يعني ينزلوا وزنهم بشكل ذو قيمه، يعني ينزل ربع وزنه مثلا، في ناس فوق ال 100 كيلو وفي ناس في ال 120، لو نجح انه ينزل ربع القيمه دي يخسرها، هيروح الشخير. شوف قد ايه يعني اهميه السمنه كسبب، يروح الشخير تماما. ولو وصل لوزنه المثالي طبعا عمره ما هيشخر تاني، يوصل لوزنه المثالي، لان السمنه هي الاسباب الاكثر شيوعا المسببه للشخير. تغيير نمط الغذائي بتاعه، يعني لازم يتعود، مش لازم بقى العيش والبيتزا والبطاطس المعجنات، يعني كل المعجنات دي بكافه اشكالها يختزلها، يعني يختزل لاكتر من نص، هتساعده يخس لو عمل كده. صحيح. ولو هو في ناس ما بتاكلش بس بتاكل كتير، بتملى بطنها وجبات التانية بروتينات ودهون والحاجات التانية اللي ما فيهاش عيش ولا بيتزا ولا دقيق ولا حاجة ولا سكر، بس ده برضه ما ياخدش الكمية دي، برضه يختزل اكله، يختزل وجبته بشكل ذو قيمة، يركز على يعني الخضار، الفاكهة الطازة، الاكل المفيد او الاكل الصحي المفيد اللي مش هتديله سعرات حرارية كتير. طيب الاكل بالليل او قبل النوم ده من المسببات اللي تؤدي لحدوث الشخير؟ طبعا. المعدة برضه لما بتتملي مباشرة اثناء النوم مع الاستلقاء عضل، هي بتضغط على الحجاب الحاجز، بتخلي برضه في خلل في ممرات الهواء. وزي ما قلنا النوم فلات برضه، ينام على مخدة اعلى شويه، يعني الحجاب الحاجز لما بيترفع بيخلي فيه خلل في التيار الهواء نفسه، فبالتالي قد يكون احد الاسباب. طب ايه العلاقه ما بين الشخير وامراض القلب وارتفاع ضغط الدم دكتور؟ ده سؤال مهم جدا، بشكرك عليه جدا. زي ما قلنا اثناء في العادي في الفسيولوجي النوم بينخفض معاه الضغط من 15 او من 10 ل 15%. اثناء بقى الشخير اثناء النوم ده المريض بيبذل مجهود في افورت، بيعتل اثناء نومه،
وزي ما قلنا هنا بقى بدل ما ضغطه ينخفض هيبدا ضغطه يعلى مع تكرار الدوره اللي احنا قلنا عليها، ارتفاع نسبه ثاني اكسيد الكربون وانخفاض نسبة الاكسجين، الأكسجين. يحصل تنبيه لده، يصحى شويه، يخش في عمق النوم، وتقفل العضله دي، يرتفع ثاني اكسيد. الدوره دي بترفع ضغط الدم، بترفعه بقى. يعني هو ما بقاش واحد بيبذل مجهود اثناء نومه، يعني كانه صاحي واكتر من صاحي، فيرتفع ضغط الدم طول الليل. ولو تكررت هذه العمليه ولم يتم علاجها يرتفع ضغطه اثناء نهاره. ارتفاع ضغط الدم بيأثر على القلب، بيأثر على معدل الضربات، ضربات القلب نفسه. يعني وقد يصل الى التوقف الكامل، كاردياك ارست، ويموت المريض. شوفي قد ايه خطوره الخلل اللي بيحصل ده. ارتفاع ضغط الدم ده من الشخير اللي فيه من كتير انسداد ممرات جدا الهواء. مننا بيعتقد ان هو ده امر طبيعي وامر بسيط. لا، ده انت بتشخر وانت نايم، او انت بتشخري وانت نايمه. معلش اصل انا كنت مجهده، معلش اصل المخده كانت مرتفعه شويه. يعني بيجد مبررات، اتزحلقت من على المخده. حاجات كتير قوي. لا، لابد تبحث طالما في صوت اثناء النفس، اثناء النوم، لابد انه يبحث الامر، ولازم يكون هناك سبب. ايه اللي يخليني ان انا انتبه ان انا عندي مشكله، وخاصه ان الامر ده بيحدث اثناء النوم؟ فالشخص اللي يعني بجانب المريض هو اللي بيحصل له عمليه انزعاج من الصوت ده، بينزعج. لكن التبعيات اخطر في المريض نفسه، في المشخر نفسه طبعا. اللي بيشخر طول الليل زي ما قلنا تبعياتها في منتهى الخطوره على الجهاز الدوري بالتحديد. ارتفاع ضغط الدم المستمر حتى اثناء اليقظه، خلل في عمليه معدلات ضربات القلب، قد تصل الى التوقف التام والكاردياك ارست، او الموت المفاجئ اثناء النوم نتيجه للشخير وتوقف وانقطاع النفس اكثر من مره. بس انا يعني كمريضه انتبه ازاي دكتور؟ ما انا ممكن اقول ايه ده، انا عندي القلب، انا حاسه بنبضات قلبي مرتفعه، او انا مريضه ضغط. انتبه ازاي ان عندي مشكله من الشخير واتجه لاستشاري واخصائي انف واذن هو اول واحد هينبهني الصوت. يعني هو في مراحله الاولى ممكن اصحى على الصوت، او الشخص او الشخص يقول له انت المرافق دي في مراحله الخفيفه يعني. فلا بد من السعي مبكرا، لان الاسباب دي لما بتقعد تتساب لفترات طويله قد توصل لتوقف النفس، وبالتالي دخلت في الخطوره. صحيح. فمن بدايه الامر لما انا المنبه اللي جنبي، البارتنر، المرافق السرير اللي جنبه، الزوج او الزوجه يعني، يقول له ان بتشخر اثناء النوم والموضوع مثلا بيزيد، لابد انه يسعى من المرحله دي، لابد انه يسعى. مرضى ضغط الدم العالي قد يكون سببهم الشخير. يعني مرضى الضغط يعني يتقاس روتين كده مره كل شهر حتى، ويجد اللي بيقيس له، او المريض يعرف ان ضغطه عالي، او هو ملتزم. يعني خلينا برضو نقول ضغطه عالي بس هو ملتزم، هو حد ملتزم. بيعمل تشيك افري ناو اند زين كده مع الدكاتره، وبيعمل تحليل وحاجات كده، يكتشف ارتفاع ضغط الدم ده، لازم يبحثوا. قد يكون سببه فعلا احد عوامل ارتفاع ضغط الدم اللي زي ما قلنا، انه يكون بشخر طولي وتوقف نفسه بشكل متكرر اثناء نومه. العامل الوراثي ليه دخل في الموضوع ولا ملوش علاقه؟ يعني لو حد عيله معروف عنها او عن تاريخها المرضي ان هي دايما عندها انسداد مثلا في الحاجز الانفي، او مشاكل في اللحميه وهكذا. الحساسيه قد تورث. الحساسيه بتؤدي الى تضخم غضاريف الانف زي ما قلنا في بدايه الكلام، وبالتالي بتسد ممرات الهواء جزئيا. السمنه هنا ناتجه عن عادات الاكل. في اسر بتحب تاكل كلها بكل مختلف اعضائها، فده برضو ده هيؤدي للسمنه، وبالتالي قد يؤدي الى الشخير اثناء النوم. طيب ايه الجديد في الطب والتدخلات العلاجيه بعيدا عن الجراحه او قبل التدخل الجراحي؟ تمام. هو احنا زي ما قلنا ان جزء من اسبابه في التهابات وفي حساسيه في الانف والممرات الهوائيه، يتم علاجها بشكل جيد جدا، تفتح ممرات الهواء، وبالتالي يعالج المريض من الشخير. الشخير هنا بيبقى عرض نتيجه للحساسيه مثلا، او لمرض معين، يتم علاج هذا المرض بشكل تام طبعا ما لم يكن عنده اي حاجه تاني، وبالتالي هيعالج تماما جدا جدا. السكه الثانيه مش بس علاج طبي او عقاقير، قد نلجا لمضخه هواء اسمها سي باب، الناس كلها عارفاها. مضخه الهواء دي هو بيدفع لي الهواء بشكل بوزيتيف طول الليل، منتظم، وبيديله. دي بتتركب على الانف والفم،
وبتدفع الهواء بشكل متكرر، فبيفتح ممرات الهواء اللي هي قابلة للانهيار، بيفتحها بقى خلاص. يعني الهواء بيتدفق بشكل بقوة. ده المريض بيستخدمها أثناء النوم ولا أثناء النوم. جلسات عند الطبيب؟ لا ياخدها طول فترة نومه. هي مش حلوة قوي، ما بيحبهاش المرضى لما بيجربوها. انما هو المريض ده لو رافض لاجراء اي جراحة تصحيح للاماكن اللي فيها السبب، نقول له بنلجأ الى الجهاز. بالظبط. طيب الليزر ليها تدخل في علاج الشخير؟ الليزر طبعا. كل المشاكل الجراحية اللي موجودة، تضخم غضاريف، تضخم، ترهل في سقف الحلق، كل الحاجات دي بتعالج جراحيا. من ضمن الجراحات بتاعتها بالليزر. يعني تضخم غضاريف الانف ده، خصوصا الغضروف السفلي للانف، ده ساعات يقفل برضه ممر الهواء خالص. احد طرق الجراحه بتاعته بالليزر، وممكن يتم استئصاله بالجراحه العاديه بالمنظار من غير ليزر. لكن الليزر ليه دور هنا. الليزر ليه دور تاني، او الخط الجراحي وبما فيهم الليزر، ترهل سقف الحلق، وجود اللوستين، وجود لحميه في الاطفال. الكلام ده لو اتشال هيتحرر ممر الهواء من خنقته او من قفلته الجزئيه ويتنفس طبيعي. دور الليزر هنا موجود برضه. استئصال لوستين دلوقتي فيه بالليزر، استئصال اللحميه نفس الحكايه. استئصال جزء من سقف الحلق الرخو لما يبقى مترهل ومعاه اللهاه، بيستأصل بمعايير معينه بحيث ما يفقدش العضله قوتها، ويفتح، ويتشال معاه اللوستين، ويتشال معاه جزء من مخدات اللوز. الممر الهوائي يفتح وغير قابل للانهيار. يتم بعد الالتئام بيلتئم بتليف. التليف ده نسيج غير قابل للانهيار، يفتح ممر الهواء، وبالتالي المريض ياخد نفسه براحته طول الليل، ويروح السبب اللي كان عنده قبل كده. ده التدخلات الجراحيه الغير تقليديه اللي هي بالمنظار او بالليزر. بالليزر. طيب في تدخلات بالطرق العاديه جراحيا؟ كل اللي انا قلته ده قد يتم بالجراحه العاديه. يعني ايه الحالات اللي انا بتدخل هنا جراحه عاديه؟ بجراحه عاديه. الترهل سقف الحلق واللوز ومخداتها بتتشال بالجراحه زي مبعد فكين، وبشكل مباشر بيتم استئصال كل الاجزاء المترهله دي بما فيها سقف الحلق الرخو بالجراحه التقليديه. مفيش فيها اي في بعض حالات يعني لا يستحب ان يعني كطبيب يتم التدخل بالطرق المعتاده جراحيا نظرا لظروف مرضيه عند المريد. يعني يستحب ان هو يكون بالمنظار او بالليزر افضل. هو في كل الحالات المريض لازم يتبنج. فهو لو هنتكلم في الجزئيه دي، احنا بنتكلم في تخديره. عند تخديره اقوم بالجراحه، اقوم بالليزر، اقوم باي حاجه، الدنيا هتمشي بشكل عادي. بس هو طالما خلاص انا دخلت في تخدير، الطرق كلها مسموحه. يعني على الرغم ان الموضوع قد يبدو زي ما انا قلت في البداية لحضراتكم ان قد يبدو الموضوع بسيط جدا، وان هو بس مجرد امر مزعج للاخرين، ولكن الشخير قد ينم عن مشكلة صحية غاية في الخطورة. اسمح لنا ان احنا نخرج فاصل ونرجع ونكمل اللقاء مع دكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الانف والاذن والحنجرة وطبيب العيلة. رجعنا مع حضراتكم مرة أخرى من خلال برنامج طبيب العيلة، واللي بنتكلم فيه عن الشخير أثناء النوم وانقطاع التنفس مع ضيفنا وضيفكم اللي مشرفنا النهاردة دكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. دكتور، يعني موضوع مهم جدا، وحضرتك يعني بتقدم معلومات طبية ومعلومات قيمة لكل السادة المشاهدين والمتابعين لينا علشان ينتبهوا لخطورة هذا الأمر. الموضوع مش مجرد شخير ناتج عن ان انا عندي ارهاق او طول اليوم انا بشتغل او وضعية نوم خطأ او المخدة او الوسادة مرتفعة او راسي اتحركت. لا، ده قد يكون في مشكلة صحية كبيرة
الشخيره لابد من معالجه. التدخل طبعا في البدايه افضل شيء طبعا، وبتكون النتائج بالنسبه للطبيب احسن مع المريض. طيب هل في تقنيات حديثه لعلاج الشخير حاليا بدون الطرق التقليديه او بدون الطرق اللي احنا اتكلمنا عنها مع حضرتك؟ لا زي ما حضرتك اثرتي وقلتي الليزر ده من الحاجات الخطوط المهمه قوي، اللي هي اقل غزو للنسيج، يعني اقل غزو للنسيج، اقل هو برضه خط جراحي بس ما النزف في العمليه اقل ما يمكن، بوفر على المريض. الوقت بيكون قد ايه الوقت اقصر طبعا في الليزر، اقصر من غير كلام طبعا. هو هناك في بعض حسب السبب، يعني انا بتدخل ممكن الفك السفلي ده لو هو من القصير او راجع لورا، ممكن اتدخل نكسره ونطلعه قدام شويه، يعني ده من ضمن الخطوط العلاجيه في بعض المرضى. حلول بعض الحلول بعض الحالات. لو هو اكتشفنا او بفحص المريض اكتشفنا الفك السفلي ده قصير او راجع لورا، بيتم التعامل معاه برضو بان احنا بنطوله لقدام، يعني في بعض حط الرقع او حاجه او نشده لقدام، ياخد معاه كل الاستراكشرز اللي هي لازقه فيه من اللسان، من يفتح ممر الهواء في النهايه. بحيث ان احنا نصحح الوضعيه، تصحح الوضعيه بالظبط كده، تمرير الهواء عن طريق عمليه في العظم. احيانا يعني كل الحاجات دي ما بنقدرش نلجا لها، ساعتها ما قدمناش غير ان احنا نفتح القصبة الهوائية للمريض ونفسه يبقى، وده طبعا ايه الاسباب اللي بتخلي حضرتك يعني او كافة الاطباء ان هم ما يلجأوش لهذا الاجراء ويلجأوا الى الشق الحنجري؟ لو عنده اسباب متعددة التعامل معاها بيبقى صعب، او التعامل معاها اجماليا بيبقى صعب. حالة مرضية؟ طبعا الحالات دي كلها اللي احنا قلنا المسببات دي كلها متعددة متشابكة مع بعض، وخلاص ما قدمناش حل غير انك تفتح له القصبة الهوائية، لان طبعا المهمة الحياة، انت عايز تحافظ طبعا على حياة المريض، ريجاردلس بقى ان هو في بقى حاجات تانية كده مش قادرين، ده هو هيعيش، يعني يفتح له القصبة ويتنفس منها ياخد هواء وهيكمل حياته بالشكل ده. يعني مش هيبقى متضايق؟ اكيد يعني متضايق، بس هو اكيد لو ما عملش كده هيموت، ممكن يموت. لان احنا هنا وصلنا لمرحلة تكرار انقطاع التنفس اثناء النوم وهو ما تدركش وتدخل، يعني بالنسبة لمعالجة موضوع الشخير او حدوث لو الصوت عنده المرتفع المزعج اثناء النوم. كلها متعددة وحلولها صعب. طيب شكل الأنف الخارجي ممكن يكون سبب في الشخير أو في حدوث الشخير أثناء النوم؟ بعض التشوهات الخلقية عايزة تقولي حضرتك. أيوة. هو لو نتج عنها انعواج، يعني ممكن يكون الهرم دون معوج مثلا، هيبقى معاه قطعا انعواج في الحاجز الأنفي. الانعواج في الحاجز الأنفي دون هو ده من ضمن الأسباب اللي احنا قلنا عليه، الاير فلو أو تدفق الهواء داخل الممرات الأنفية بيبقى مختلف، برضه ممكن يعمل شخير. فإذا التشوهات قد تكون أحد الأسباب طبعا. طيب اعوجاج الحاجز الأنفي، هل ممكن إن هنا الطبيب يعني أو الجراح بالنسبة للأنف والأذن والحنجرة يتدخل جراحيا بحيث إن هو يتم عدل الحاجز الأنفي على قدر المستطاع، فكده نتغلب على المشكلة طبعا، ولا في تدخل آخر أو في حلول طبعا أخرى؟ لا، لو تراءى ليا، لو السبب اللي هو واضح قدامي اعوجاج في الحاجز الأنفي نتيجة لتشوه، نتيجة لخبطة، نتيجة ساعات الطفل بيتولد بالشكل ده وخلاص تدركنا ان السبب ده هو سبب الشخير، لو عدلناه هيروح الشخير. التعامل مع السبب اهم من اي حاجة، يعني اي مسبب للشخير لو تم التعامل معه وعلاجه كل حاجة تبقى تمام. بيتم السيطرة عليه. بالزبط. طيب حضرتك في سياق الحديث في البداية ذكرت ان ممكن يحدث الشخير نتيجة لمشاكل في اللسان. تمام. حتى يعني قلنا بالنسبة لولادنا الأطفال متلازمة داون. طيب في مشاكل ممكن تؤدي إلى الشخير بعيدا عن مشاكل في اللسان أو في الأنف خاصة بالحنجرة؟ الحنجرة، انسداد الحنجرة ده أكثر خطورة طبعا. يعني لو حصل انسداد في الحنجرة هو ما بقاش اسمه شخير، اسمه شحير. مستوى تاني من انسداد الممرات التنفسية. الشحير ده يبقى يعني المريض يعني هنا يحسها هو يعني من صوت الشخير باين قوي ان هو الجزء أيوم أكثر خطورة، الشخير أم الشحير؟ الشحير ده ما هنستناش عليه خالص. الشحير دون لأن خلاص ما عندوش بدايل، يعني لو انسداد انف وعملت شخير عندي ممر هوائي فمي يقدر يعني يمشي بيه اموره، انما الحنجره ما فيش بدايل، خلاص الهواء واصل ليها كده وخلاص. حصل انسداد في الحنجره مفاجئ مثلا، حصل انسداد مفاجئ
طفل بيزمر بحاجه او ماسك حاطط في بقه لبيسه ونزلت عدت من الممرات الفميه واتحشرت في الحنجره. ابتلعها. ابتلعها يا ريت، يعني اقل خطوره طبعا، هو او مش او هيبقى وقفت في الحنجره. في الحنجره دي بقى اللي مصيبه، ولو عدت اكتر من كده هتقفل لي ممرات القصبه الهوائيه وكده. انما وقوفها في الحنجره ده في منتهى الخطوره، ما عنديش ممر تاني خلاص، الهواء ده لازم من هنا يروح للجسم. قفلت الحنجره دي. ممكن اساعده في الحاله ديت باجراء معين يعني الام تعمله قبل ما يعني اروح للمستشفى او اروح لعياده الطبيب؟ واحيانا في ناس متعلمه المانوفر ده او هذا الاجراء، ان هو بيقف لو حاجه عالقه بالحنجره، عمله معدنيه مثلا وقفت او خرزه، بيقف ورا المريض وبيحط ايده على بطنه ويروح ساحب بطنه في اتجاه صدره، في اتجاه الحجاب الحاجز، بيرفع الضغط في ممرات الهواء، فبتطرد الجسم الغريب ده اللي حصل، سواء عمله معدنيه سواء بليه جسم سواء غريب. ده في ناس متدربه عليه جدا. صحيح. وفي ناس عارفاه، مش دكاتره. يعني طبعا ده ممكن يحصل في اي وقت، يعني في كده بقدر ان انا يعني اسعف او انقذ الطفل. الاسعاف الاولي، وقد يكون مش محتاج حاجه تاني، يعني قد لا خلاص، ما هو مجرد ان هو خلاص. يعني الجزء الغريب ده او الجسم الغريب ده خرج، السبب زال، فالموضوع قدرنا ان احنا نسيطر عليه. طيب لو طفل يعني طفل 5 شهور 6 شهور، احيانا الام يعني في وقت ان هي بتطعم الطفل بتطعمه، يعني بتديله بعض حاجات بسيطه كده من ممرات النفس. وبعدين حاجه وقفت في ممرات النفس. قد يحدث فالطفل بيشرق وبيزرق، تساعده ازاي هنا؟ هي برضو نفس مانوفر زي ده كده ولا او اجراء كده، ده احده بس تروح ضب على ظهره كده من ورا، ضغط على ظهره بالطريقه دي، بالطريقه دي ما تقلبوش، يعني تخلي راس الطفل فوق ورجليه وهي كده، بتعمل كده بتبقى قلبان مع الحركه على الظهر. مع الحركه على الظهر برضو. اي جسم غريب دخل ممر التنفسي برضو بيلاقي سكته لبره، بتقدر ان هي تتخلص من تخرج من الحاله دي. تمام. طيب الشخير عند الاطفال بيؤثر على تحصيلهم الدراسي ونموهم دكتور؟ سؤال هايل. طبعا الفكره في الطفل ده، بصي، غذاء المخ واللازم لتطور المخ الجلوكوز والاكسجين. اي حاجه هياكلها هتتحول لجلوكوز، فما عنديش مشكله قوي في الاكل. حتى لو عنده لوستين كبار الاكل هيبلع، يعني هو نسيج رخو، الاكل هيعدي من سكته ويتبلع، وبالتالي هيتحول لجلوكوز وهيروح للمخ. المهم الثاني الاكسجين، دول لازمين الاثنين لتطور ونمو المخ بشكل طبيعي. طيب تخيلي طفل محروم من الاكسجين بتاعه جزئيا اثناء ساعات نومه اللي قد تصل 11 و12 ساعه في الاطفال الصغيرين، اتحرم جزئيا من الاكسجين، تطور المخ ما بيبقاش بذات المثاليه، الكفاءه او يعني كاقرانه الطبيعيين اللي ما عندهمش المشكله دي. كلام هايل. فبالتالي مع على اللونج تيرم طبعا، هي مش في يوم وليله طبعا، على اللونج تيرم هتلاقي هذا الطفل مش بذكاء الطفل اللي ما عندوش انسداد ممرات هواء وما عندوش لحميه. فاللحميه دي من ضمن الحاجات اللي احنا بنبادر باستئصالها، عمليه الاستئصال. طبعا اللوزتين واللحميه. اللوزتين واللحميه اول حاجه مش تكرار التهابهم، تكرار الالتهاب احد دوافع الاستئصال اللوزتين واللحميه. ده مؤشر في منتهى الخطوره تكرار الالتهاب جدا ده. الاهم بقى من ده كله هو مشاركتهم في انسداد ممر الهواء. يعني الاثنين دول، يعني الاوبستراكتيف بريزنج ده في منتهى الخطوره، وانا عندي الفرصه ان انا اتحرر منه واحرر ممر الهواء. هو اول دافع لاستئصال اللوزتين واللحميه هو انسداد الممرات الهوائيه. طبعا. طيب لو تم يعني اجراء لازاله اللحميه عند الطفل علشان يعني نتغلب على مشكله الشخير والصوت وعدم القدره على تنفس الطفل اثناء النوم، بيزول الامر وبينتهي. هل في احتماليه ان هي تعود مره اخرى؟ اللحميه في كتير بيقولنا بعد ما عملوها قبل كده. طبعا بصي، هو في عوامل كتير قوي، منها انها لم تستأصل جيد بالكامل، خلينا لم تستأصل كامله، فيبقى ليها جذور فتطلع تاني. الحاجه الثانيه، المنطقه دي اللي فيها اللحميه هي فيها انسجه لمفاويه منتشره، مش بس اللحميه. قد تنمو هي كمان، ما هو ما قربلهاش الجراح، والجراح شال اللحميه بشكل جيد جدا، شالها وخلى الجدار الخلفي للبلعوم الانفي مفيش حاجه خالص. في لحميات تانية موجودة في المنطقة دي قد تنمو. لحميات تانية حوالين مثلا قناة استاكيوس في لحمية، في لحميات منتشرة بشكل او يعني الانسجة الليمفاوية منتشرة متعددة في المكان ده، قد تنمو وتشارك في انسداد ممر الهواء
بالرغم انه شال اللحميه برضه شال بشكل اللحمية. كويس. مم. بيتم طبعا التعامل معاها فيما بعد، خصوصا ارتجاع اللحميه. ارتجاعها ده هو جراحيا الأخ هنتدخل جراحيا مرة أخرى، ولا آه يعني في تقنيات يعني بنفس الصورة؟ لا، مختلفة؟ الليزر موجود، الليزر برضه موجود بنفس الصورة، بس لابد من التخلص من أي نمو في المكان ده لو حصل بعد استئصال اللحمية. بالتأكيد. طيب زي ما احنا اتكلمنا عن أو عن الأطفال، إن الشخير ممكن يؤدي إلى حدوث مشاكل للطفل بالنسبة للتحصيل أو للنمو نتيجة لقلة وصول الأكسجين للمخ. هقطعك معلش. قوة تطور المخ ما بقاش بذات الكفاءة وبذات المثالية زي واحد ما عندوش. الحاجة التانية هو نومه طول الليل، الكواليتي اوف نومه ما كانتش حلوه خالص، فتبقى درجه اليقظه والتحصيل اثناء ده عامل مباشر هتبقى ضعيفه، يبقى عنده ميل للنوم اصلا، يعني هو مش مركز لانه عايز ينام، هو نهار لان هو ما نامش بطريقه كويس. جيده ومريحه بالظبط. فاثناء دراسته نفسها العامل عدم تطور مخ ده على اللونج تيرم عايز وقت طويل جدا. العامل الثاني انه ما نامش ليله امبارح كويس، فنهاره في النهار ده عايز ينام وتركيزه ضعيف، مش هيبقى مع المدرس خالص يعني او منتبه. بالظبط. طيب هذا الامر بينطبق ايضا على الشخص البالغ او الشخص الكبير، ان عمليه الشخير تؤدي الى تدهور الاداء الذهني عند الشخص البالغ، وايضا الى دخوله في حاله من الاكتئاب نتيجه لقله النوم او عدم الارتياح في النوم. طبعا. تطور المخ بقى خلاص، هو تطور مخه خالص، انما اثناء نومه ما خدش راحته كفايه، فبرضه نهاره مش لدرجه ان في ناس بتنام اثناء وهي قاعده، يعني لو ما نامش كويس اثناء النوم، وبرضه الممرات الهوائيه ويشخر وهو قاعد كمان، لان هو خلاص دخل في النعاس فاتقفلت برضه ممرات الهواء. يبقى الكبير هيتاثر لانه ما نامش كويس، فتاثير مباشر لتاني يوم على طول، تاني يعني نهاره بعد الليله اللي ما نامش فيها كويس. والطفل زي ما قلنا العاملين عدم تطور او على اللونج تيرم التطور المخ ما بقاش كيف، ما بقاش بدرجه الذكاء، وفي نفس الوقت هو تاني يوم برضه بعد نوم بعد ليله غير مريحه في نومه عايز ينام بالنهار، فمش مستوعب اللي بيحصل قدام. بعض السيدات الحوامل يعني ممكن ان هي بتشتكي او بتعاني من الشخير اثناء النوم بالرغم ان هي ما كانتش كده قبل حدوث الحمل. تمام. هايل، سؤال هايل جدا. ايه العلاقه؟ التغيرات الهرمونيه بتاعه الحمل، ما الحمل ده بيحدث تغيرات هرمونيه. سبحان الله، بتحدث تغيرات في الاوعيه بتاعه الانف، فبتكبر غضاريف الانف فتبقى عندها ما يشبه الحساسيه، هو نوع من التورم في الاغشيه المخاطيه مع الحمل، ويزول تماما بمجرد الولاده. بالظبط. حتى الانف حجمها بيبقى يعني زايد كده. تمام. لا جوه كمان اكتر، وتاثر على ممر الهواء. بالظبط. فده السبب، مجرد تغيرات هرمونيه موجبه بالولاده. الوضع يعني خلاص المشكله بتحل. طيب هل في بعض اكلات ممكن تؤدي الى زياده حدوث هذا الامر اثناء النوم لو ما فيش مشكله صحيه عند الشخص؟ ببساطه الاكل المسبب للسمنه، الاكل اللي هو المبالغ فيه كمياته كبيره ونوعيته تؤدي للسمنه هتؤدي للشخير، لكن مش هتعمل تغيرات تشريحيه في الانف لوحدها في الحلق كده. سمنه يعني اكل كتير او اكل غير مظبوط، فبالتالي ان هي من المسببات الرئيسيه يعني للشخير. السمنه، التدخين طبعا دي عاده يعني سيئه جدا وضاره بكافه الطرق بقى للتدخين طبعا. وشوف التدخل سهل قوي في السمنه والتدخين، احنا نتوقف على التدخين ونظبط اكلنا، المشكله هنقدر ان احنا نسيطر عليها. طيب برضو في جزئيه برضو مهمه جدا بالنسبه للشخير. لو مريض جه عند حضرتك، احنا بنبدأ معاه بخطة علاجية أولها دواء أو قطرات للأنف، ولا التدخل الجراحي بنلجأ ليه على طول؟ أحيانا طالما أنا عندي مشكلة تعالج طبيا وأنا شايف إن هي مسببة للخير، خلاص ما عنديش مشكلة، يتم علاجها وخلاص وتنتهي المشكلة تماما. يعني زي ما قلنا التهابات الأنف أو حساسية الأنف بتضيق الممرات الهوائيه وبتورم الانسجه دي، فبتخلي التدفق الهواء بيبقى فيه خلل. عالجتها خلاص راحت الشخير. كتير قوي من المرضى منها طبعا نقط الانف القابضه يعني ومضادات الحساسيه واحيانا بخاخات الكورتيزون، بغض النظر هو احنا بنعالج بايه، لكن في بعض الحالات تعالج طبيا
وبالتالي ما تحتاجش تدخلات تانية. والبعض الآخر بتزول طبعاً بمجرد العلاج طبعاً الطبي او الدوائي. او الدوائم، لان قلنا من ضمن الاسباب التهابات، تعالج الالتهابات المريض تروح شكوى الشخير. الحساسيه من مسببات الشخير طبعا. طيب الحساسيه دي يعني كتير جدا من الدكاتره او حتى المرضى بيقولوا ان ده يعني مرض مزمن، حاجه مستمره معايا. هو نوع من الامراض المزمنه طبعا. بس يتم التحكم فيه، بيتم التحكم فيه. يعني مش هقول لك يعالج جذريا يعني، لكن انا عندي دلوقتي تورمات في الاغشيه المخاطيه وتورمات في غضاريف الانف، دي قفلت لي ممر الهواء فعملت شخير. انا بتدخل ببعض البخاخات على استعمالها على المدى مش البعيد قوي، يعني بنستعمل البخاخات دي بتفتح ممر الهواء وبتكمش الغضاريف اللي حصل فيها تضخم دي، لانها مضاد التهاب قوي جدا. الحساسيه هي مرض، هو نوع من الالتهابات المزمنه. لو تدخلت ببخاخات وكمشت ممر الهواء دي هتفتح، وبالتالي تروح مشكله الشخير ونقدر ان احنا نسيطر على الامر. طبعا. طيب هل في بعض الادويه بتؤدي لحدوث الشخير او انقطاع التنفس اثناء النوم؟ طبعا. الادويه اللي هي بتساعد النوم، اللي هي يعني واحد عنده قلق لاسباب اخرى عايز ينام، فبعض المضادات الاكتئاب والمضادات والحاجات اللي بتساعد النوم بتخليه يخش في عمق النوم قوي، وده بيخلي برضو النسيج العضلات بتاعته ترتخي قوي وقد تؤدي الى الشخير. انما هو صحي طالما ما عندوش اسباب قصوى، يعني هو شيء صحي برضو في فتره علاجه من الاكتئاب او من غيرها، وبعد ما يخلصها مش هيحصل حاجه تاني. هيقدر ان هو يسيطر ويرجع يعني بالضبط. يبقى كالمعتاد بالنسبه لي او الطبيعي لي. طيب نصيحه حضرتك لكل يعني مرضاك ولمشاهديك بالنسبه لموضوعنا النهارده وهو الشخير. تمام. انا بقول السمنه دي، يعني قلنا دي عادات الاكل لازم تتظبط، ولازم اللي عنده سمنه يختزل على الاقل ربع وزنه، اللي هم معديين ال 100 كيلو. هي صعبة طبعا انا عارف، بس هو ده الحل. الرياضة شوية بقى، والمشي ابسطها. طبعا. المشي، لا هي الرياضات اللي بتخسس الكومبيتيتيف اللي فيها جري يعني وفيها جهد اكتر من المشي. المشي رياضة طبعا لطيفة ولذيذة وما فيهاش مجهود واي حد يقدر عليها، انما مش هتخسس بالصورة ذات قيمة، هيكون فيها حركة أكثر. الرياضات التنافسية هي اللي هتؤدي لنقصان وزن، طبعا مع نظام غذائي برضو صح. فالرياضة طبعا ما نقدرش نغفل دورها في انها تخلي مع وضعية نوم سليمة. وضعية النوم قلنا زي اللي هو عنده استعداد للشخير ما ينامش فلات على ظهره، يعني الاستلقاء على الظهر ده بلاش، ينام على جنبه هتبقى اقل. يعني كتير قوي حتى في ابحاث يعني اثبتت ان النوم على الجنب حتى الشمال صحي اكثر. يعني حاليا هو كانوا بالاول بيقولوا الجنب اليمين بس يعني مش عارفه مؤخرا لا لو هنحسبها ونتكلم بقى تشريحيا علميا او تشريحيا، الاستلقاء على الظهر ده احسن الاوضاع، احسن الاوضاع الاستلقاء على الظهر، كل الاعضاء في مكانها ومفيش مشكله. اليمين احسن من الشمال. ليه بقى؟ لان انا عندي عضو زي الكبد، اكبر عضو في الجسم، قاعد في مكان. لو انا نمت هو موجود في اليمين تحت القفص الصدري، لو نمت على جنب اليمين فهو في مكانه، لو نمت على جنب الشمال فهو هيروح مريح بقى شويه، وان كان يعني مربوط باربطه في جدار البطن والظهر، انما هيبقى برضو يعني ليه تاثير شويه على هيريح ناحيه الشمال. النوم على الناحيه طبعا ده سوري، النوم على الناحيه الشمال هو اللي بيخلي الكبد يرمي الشمال سوري. النوم على الناحيه اليمين هو طبعا احسن، يعني الكبد بيبقى قاعد في مكانه، مفيش مركبات قوية ترمي على بقية صحيح. ده علميا وتشريحيا طبعا يعني مش هترمي على بقية الأعضاء، فمش مليون %، ولكن يعني الدراسة الأخيرة ديت يمكن عملت إرباك شوية لبعض المشاهدين الغير متخصصين، فعشان كده أنا حبيت إن أنا أسأل حضرتك السؤال ده. الكبد هنا اليمين، فالنوم على اليمين. على فكرة الرئة اليمين فيها 3 فصوص، فبرضه اتقل من اللي الشمال، فلما انا اريحها على ده بيبقى حمل او لود. مش هيعمل لود بقى الجزء الشمال، لانه اخف فيه طحال وحاجات، اعضاء خفيفه الوزن، فمهما رمت على الناحيه اليمين مش هتبقى بذات صحيح. دكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة، بشكر حضرتك شكرا جزيلا على المعلومات القيمة اللي حضرتك تقدمت بها النهاردة لكل مشاهدين. شكرا يا فندم.
فعلا الشخير قد يكون انذار مبكر لحالات صحية أكبر. مهم جدا ألا نتجاهل هذا الأمر. أي شخص بيعاني من الشخير أو من حدوث يعني صوت مرتفع أثناء النوم لابد أن هو يتوجه إلى الطبيب المختص، لأن هو هيتلقى الرعاية مبكرا والتشخيص هيكون أفضل والنتائج أيضا هتكون أفضل. زيارتنا للطبيب أمر مهم جدا علشان نوصل إلى الراحة أثناء النوم اللي بيترتب عليها أشياء كثيرة على مدار يومنا أثناء الاستيقاظ. بشكركم على متابعتكم. إن شاء الله بنلقاكم مع استشارة ورجيتا طبية جديدة وطبيب العيلة.